كنبغيك رمانة وما نقدرش نعيش بلا بيك. حتى انا كنبغيك افريزيت وكنتسنى غير متى نكبروا ونتزوجوا. الو حبيبه ديالي، واش نتلاقاو اليوم في العشية؟ ضروري خاصني نهضر معاك في واحد الموضوع مهم. صافي، نتلاقاو في قهوة المعطي. فريزيتو، 10 سنين وحنا مع بعضياتنا، امتى غادي تجي لدارنا تخطبني؟ الا لا، ما يكون غير خاطرك، غدا نجيب الوالدة ونجي لداركم. بارك عليا غير نشوفك فرحانة. تبارك الله، وليدي كبر دغيا وغادي يتزوج، باقي كنعقل ملي كنتي غير الزريعه. ربي يخليك ليا الوالده، يلا نمشيو راه غنتعطلوا. مرحبا والف مرحبا، زارتنا البركه، الله يبارك فيك. تفضلوا دخلوا، مرحبا بكم، دار داركم. عمي، راني جيت اليوم طالب راغب في يد بنتك رمانه على سنة الله ورسوله. قول لي بعدا فاش خدامه وليدي؟ فين ما كانت شي تما راه كنضربها، المهم كنجيبها حلال الحمد لله. وفين ناوي تسكن بنتي؟ غادي نسكنوا مع الوالده. سير ولدي حتى تكون واجد وعندك دار وطوموبيل وخدمه مزيانه، داك الساعة جي مرحبا بك. شوف يا بنتي، فريزيتو غير فقير وما قادرش على المسؤولية. ما كيهمنيش، انا موافقة نعيش معاه غير بالخبز والماء. ومالك ا بنتي وليتي دجاجه؟ بابا كان قاصح معايا واخا انا ناوي المعقول. سمعني ولدي، هو باغي غير الخير لبنته. الا كنتي بصح كتبغيها خاصك تقاتل على قبلها، خدم وجمع الفلوس باش دير دارك حتى انت. رمانتي، انا درت اللي عليا ولكن باباك رفض. وشنو المعمول دابا؟ غادي ندير المستحيل، نخدم ونجمع الفلوس باش نكري شي دار ونشري طوموبيل على قبلك. فريزيتو، انت شبهتي لبابك الله يرحمه في المعقول. الا بغيتي تخدم عندي في الكراج ونعطيك خلاص زوين، مرحبا بك في اي وقت اولدي. شكرا بزاف عمي دلاح، الله يحفظك. رمانتي، عندي لك خبر غادي يفرحك. الله يسمعنا اخبار الخير. غادي نبدا الخدمة عند عمي دلاح في الكراج ب salaire واعر. بصح؟ ناري فرحتيني. وجدي راسك ابنتي غدا. علاش؟ كاينه شي مناسبة؟ غادي يجيو الناس يخطبوك، ما تحشمنيش معاهم. كيفاش؟ وشكون قالك انا موافقة؟ سيدي الخياري، واش بغيتي تزوج بنتك بزز منها؟ سكتي شوية وكوني تحشمي. السيد اللي غيجي يخطبها راه خانز فلوس وقاد براسو، ماشي بحال داك الحازق ديال فريزيتو. مرحبا بكم، نهار كبير هذا. الله يبارك فيك عمي. ايوا سي الخياري، فينا هي العروسة؟ هاني غادي نعيط ليها دابا. شحال وانا كنصوني لك فريزيتو، جاوبني عافاك. نوضي غسلي وجهك ابنتي وقادي حالتك واجي غلسي مع الناس، ديري غير الصواب. ما يمكنش لي ماما، انا وعدت فريزيتو بلي غادي نتسناه، ما يمكنش ليا نتخلى عليه دابا. وعافاك ابنتي حشومه، الناس جاو حتى لعندنا ونديروا معاهم هكا، باباك فين غادي يحط وجهه دابا؟ واخا انا جاية، ولكن راه ما غاديش نوافق على هاد الزواج. ها هي رمانه كتوجد راسها. ما قلتش ليا ولدي فاش خدام وشنو كدير في حياتك؟ انا بارد الكتاف عمي، عايش بفلوس الشركة ديال بابا وعندي فيلا وطوموبيل. تبارك الله عليك ولدي، هكا يكونوا الرجال. اسيدي من اليوم بنتي حلال عليك. ولكن انا باقي ما وافقت على هاد الزواج. شوفي يا بنتي رمانه، حنا ما مزروبينش، خذي الوقت اللي بغيتي حتى تفكري مزيان، وإلا تفهمتوا مع بعضياتكم ما ينقصك حتى خير. مالها معيطه ليا 23 مرة؟ ياك ما وقعت شي حاجة خايبة؟ رمانه، عطيني غير فرصة وحده نتعرفوا على بعضياتنا، كنوعدك غادي تعيشي معايا ملكه. ولكن انا ما بغيتش نتزوج بك. انا غنصبر عليك حتى تبغي. مالك كتعيطي ليا من الصباح؟ خلعتيني، واش فراسك كنتي غتجبدي ليا الصداع في الخدمة؟ اش وقع كاع؟ وعلاش كتغوت عليا دابا؟ صافي سمح لي صدعتك، انا اللي حماره صونيت ليك. ولدي فريزيتو، راك خدام مزيان ويديك خفيفة تبارك الله، غير هو التليفون راه عارف ممنوع وقت الخدمة، الا كان شي حاجة ضرورية خذ استراحة وقضي غراضك. اسمح لي يا عمي دلاح، ما باغيش نعاود. مالو ما صيفطش ليا باش يعتذر مني؟ واش صافي تخاصم معايا ولا كيفاش؟ ماما تخاصمت مع رمانه البارح. حشومه اوليدي، انت مول العقل، زعما خاصك تجيب ليها شي cadeau وتعتذر منها. زعما تسامح ليا؟ ضروري اوليدي، راه كتبغيك. عمي دلاح، عندي واحد الطالب ولكن حشمت منك. ما تحشمش، غير قول لي شنو خاصتك. الصراحة بغيت شي 1000 درهم تسبيق من ال salaire ديالي، دابا غتكون عندك، غير كون هاني. فريزيتو، خذ الامانة ديالك. الله يطول عمرك يا عمي دلاح، ما عمري نسى لك هاد الخير اللي درتي فيها، راها رزقك هذاك ولدي. الا احتاجيتي شي حاجة اخرى انا معاك. عافاك عطيني شي 3 بيجامات يكونوا مختلفين. وشي جوج سوتيامات وشي جوج caleçon ديال البنات. مرحبا اسيدي، شي حاجة اخرى؟ زيدني شي ريحه تكون زوينة وجمع ليا كلشي فشي sac. الو رمانة، ممكن تنزلي عندي؟ عندي ليك واحد المفاجأة. رمانة، جبت لك واحد ال cadeau بسيط. واو، ناري شحال زوين! فرحتيني بزاف انا نسيتو، شكرا. تستاهلي ما حسن. ان شاء الله رمانه يعجبها هادشي شريت ليها وتسامح ليها، واخا القضية محزوقه وما كاينين فلوس، ولكن رمانتي تستاهل نتسلف على قبلها. غيجي واحد النهار ندير حتى انا الفلوس ونشري ليها اللي بغات. ما يمكنش هادشي اللي كنشوف. واش بدلتني رمانه بواحد عنده الفلوس بهاد السرعة؟ رمانة بدلاتني بواحد عنده الفلوس وشفتو حتى عطاها cadeau. ما تقولش هاد الهضرة وليدي، رمانه بنت الناس ما يمكنش دير هادشي، غيكون غير سوء تفاهم. خاصك تهدر معاها وتسولها. الو رمانه، خاصنا نتلاقاو صباح فالقهوه ديال ديما، بغيت نهضر معاك ضروري. رمانه، البارح جيت باش نعتذر منك ولقيتك مع واحد عنده مرسيدس وشفتو عطاك cadeau، واش بيناتكم شي حاجة؟ ها جاتك الغيرة زعما؟ لا، غير بغيت نعرفو صافي. يا لهبيل، ما عندك مناش تخاف، انا نسيتو كيجيني من العائلة، وال cadeau اللي شفتي راه جابو للماما. بصح كنت خايف لتكوني خنتيني. المهم راه جبتو لك هاد ال cadeau الزين ديالي. شكرا بزاف. ماما راه هضرت مع رمانه. وشنو قالت ليك؟ قالت لي انا نسيتو غير كيجيها من العائلة، وهذاك ال cadeau جابو لماماها. شفتي شنو قلت لك اولدي؟ رمانه ما يمكنش تخونك. ويلي على cadeau جاب ليا هاد العروبي. انا نسيتو تبارك الله ظريف وكاريزما وكيعرف يختار الكادوات، ولكن انا صابره على هاد الحمق ديال فريزيتو حتى يوقف على رجليه. انا فرحان حيت رمانه باقا كتبغيني. دابا خاصني نخدم ليل ونهار باش نجمع الفلوس دغيا وندير حتى انا دار وطوموبيل وغادي نتزوج بحب حياتي. الو انا نسيتو، بغيت غير نشكرك على ال cadeau اللي شريتي ليا، الصراحة هو احسن cadeau خديت في حياتي. فريزيتو، سولتي فيا خاصك شي حاجة؟ عمي دلاح، واش ممكن نخدم السبت والحد في واحد المطعم؟ محتاج الفلوس. انا ما عنديش مشكل، غير هو راه قاصح عليك بزاف اولدي. هادشي كنديرو على قبل الرمانه حيت بغيت نتزوج بيها. رمانه عندها الزهر طاح في ولد الناس بحالك. الله يوفقك ولدي ويكمل عليكم بالخير. الو رمانه، ممكن نتشافوا اليوم؟ بغيت نتعرف عليك كتر. لقيتيني يلا غادي نقولها ليك، صافي نتلاقاو في العشية. OK، دابا ندوز عندك بالطوموبيل. واو، هاد البلاصة زوينة بزاف، اول مرة في حياتي نجي resto بحال هذا. هادشي كيف والو، باقي غادي نديك البلايص حسن من هنا وغادي ندور بيك العالم. الحمد لله فلوس الكرا واجدين وفلوس الطوموبيل، نزيد غير واحد الشهرين ديال الخدمة ونكملهم. رمانتي مسكينه صبرت علي هاد المدة كاملة، غادي نتلاقى معاها ونفرحها بهاد الخبر. رمانه، جمعت فلوس الكرا وقربت نكمل فلوس الطوموبيل ونتزوجوا ان شاء الله. ومالك زربان؟ يسحب ليك الزواج هو الدار وطوموبيل؟ راه كاينين مصاريف خري. سميني مزيان، ما بغيتش نشوفك باقي كتهضري مع داك جلاخه ديال فريزيتو. راه غير بغا يهضر معايا وصافي. نتي غادي تزوجي بالسي انا نسيتو، خاصك تبلوكي هذاك الهرقاوي. الله يا ربي، شنو هاد الموقف؟ فين حطيت راسي؟ انا كنبغي فريزيتو ولكن مبقاش عاطيني اهتمام وديما خدام، وانا نسيتو ديما كيسول فيا وعاطيني الوقت وكيجيب لي الكادوات. ما عرفت واش نختار عقلي ولا قلبي. الو حبيبه ديالي، نتلاقاو اليوم كيف العادة نمشيو نديرو shopping. خاصك شي حاجة اخرى الحبيبة ديالي؟ لا بركة عليا غير هادشي. مهم وجدي راسك، السيمانة جاية غادي نسافروا لهاواي. بصح ما تقولهاش. ماما، من بعد شهرين غادي نتزوج رمانه ان شاء الله. الله على خبر شحال زوينة، تستاهل وليدي من بعد هاد العذاب كامل اللي دوزتي، وحتى هي مسكينه صبرات عليك بزاف. الله يخليكم لبعضياتكم. دابا لا سافرت فريزيتو غادي يسول عليا وما يلقانيش، خاصني نلقى شي سبب باش ما يشك والو حتى نجي. الو فريزيتو، راه غادي نمشي عند خالتي لطنجة، مريضه مسكينه، غادي نبقى معاها شي جوج سيمانات. راس التومه، ياك شي باس ما كاين؟ خويا فريزيتو، انت ولد الناس وعزيز عليا وما نبغيش لك شي حاجة خايبة. حضي راسك اخويا من رمانه، راه كتخونك مع البراني وانت ما فراسك والو. غادي نتوحشكم بزاف. تهلاو في بعضياتكم ابنتي. ديك الهضرة اللي قال لي راس التومه خربقات لي دماغي. زعما تكون رمانه كتخوني، ولا ياك ما يكون راس التومه غير كيكذب عليا حيت مبقيناش صحاب الروح بالروح. دماغي مبغاش يحبس من التفكير، الا غير بقيت تالف. غادي ندير شي مصيبة في الخدمة ونخرج على راسي. واش فراسك فريزيتو تسببتي في الخسارة ديال 150 مليون؟ شنو غادي نقول لك client دابا؟ سمح لي بزاف، والله ما قصدت. غير سير ولدي في حالك، مبغيتش نشوفك باقي هنا. عجبك الحال معايا؟ انا فرحانة بزاف، كنحس براسي اسعد رمانه في سله فواكه. رمانة، بغيت نكمل معاك حياتي، تقبلي تزوجي بيا؟ اه موافقة. بقيت دابا بلا خدمة وحتى المطعم ما بقيتش خدام فيه، ولكن موعد رمانه غادي نكون واجد من دابا شهرين، ما خصني نقول ليها والو دابا حتى نشوف شي حل. خويا فريزيتو ياك ما مطايف، نمشي دابا نجيب الحبيبة الطويلة من الدار. لا، جيت غير نسولك الا كاينه شي خدمة معاك في السوق، حيت جراو عليا من الخدمة. موجودة عشيري، غدا في الصباح نمشيو لل marché. امتى بغيتي نديرو العرس حبيبه؟ ما قدراش نتسنى كتر، ملي نرجعوا للمغرب نديروه. احسن حاجة، كنوعدك غادي ندير لك احسن عرس في العالم. وبطاطا 60 وجوج كيلو ب100. يلا ما بقاش. عبر السي الحاج، راه السلعة يلا جات اليوم من ال marché. ايوا عاودي لينا ابنتي كيف دازت السفيره. كانت واعرة بزاف وانا نسيت وطلب مني الزواج، تفهمنا باش نديروا العرس السيمانة الجاية. مبروك عليكم ابنتي. رد بالك ولدي، راه ستو ما عنده سمعه خايبة في الضرب، عندك يجرك لهديك الطريق. ما تخافيش اماما، راه ستوما راجل ونص وقلبه صافي، وهو اللي وقف معايا دابا. واش رمانه هاديك ولا غير كيتخايل ليا؟ ناري على غداره، كنت عارفها. وفريزيتو وانزل صاحبي دغيا. اش واقع راس التومه؟ خلعتيني. رمانه اصاحبي رمانه، مالها؟ زوجات وانت ما فراسك والو، راه داير العرس دابا، يلا معايا تشوف بعينيك. ميمكنش يكون هادشي بصح، رمانه تزوجات وخلاتني. وياما ياما دوها في المرسيدس، شكون بيا اللي راه حاس؟ يا دوها في المرسيدس، شكون بيا اللي راه حاس؟ شوفي ياما لبسو. داز عام وولادي في هاد الحالة، حرام عليك يا رمانه هادشي اللي درتي، الله ياخد فيك الحق. هادشي ماشي ديالك افريزيتو، جمع راسك وترجل معنا صاحبي. راه ما قدرتش ننساها خويا. اصاحبي هذيك غير بنت dessert، ما تستاهلش توصل لهاد الحالة على قبلها. حبيبه ديالي، جبت لك واحد ال cadeau غادي يعجبك. بصح شنو جبتي ليا؟ غمضي عينيك وتابعيني، راه مفاجاة كاينه على برا. واش صافي نحل عيني ولا باقي؟ تقدري تحليهم دابا. رمانه من الاول كنت عارفها خامجه، وقلت لك اخويا حضي راسك منها، ولكن ما غاديش نخليك عشيري في هذه الحالة، انا معاك حتى ترجع كي كنتي واحسن. الله يحفظك اولادي ويسهل عليك. ما بيناتناش هادشي اخالتي، حتى نتوما راه وقفتوا معايا نهار مات ماما وبابا. شنو نقدر نجيب لك الالا؟ بغيت ناخد غير كوكتيل وشي سلطة ديال الخضر. مرحبا، 10 دقائق يكونوا عندك. هاد الشاب باينة فيه معقول وولد الناس، ولكن من عينيه كيبان كيتألم في الصمت، الله اللي عالم به مسكين. هاني جبت ليك la commande ديالك الالا. شكرا. العفو. خاصني نمشي. البنت اللي كانت جالسة هنا نسات الساق ديالها مسكينه. لالا راه نسيتي الساق ديالك. اويلي يسحب لي خليته في الطوموبيل. شكرا بزاف اخويا، واخا تخلي لي النمرة ديالك؟ واخا، مرحبا. صراحة داك الشاب ظريف وفيه الثقة، رجع لي الصاك وما هز منه والو، وخا فيه الفلوس والشيكات، مسكين ما فحالوش وما طمعش فيا، وداكشي اللي كنبغي في الراجل. هذيك البنت واخا خانزه فلوس، ولكن ظريفة ومتواضعه، ما كرهتش نتعرف عليها ونعرض عليها لشي بلاصة، ولكن انا ماشي نفس المستوى ديالها. امشي غير نعس حسن ليا. الو فريزيتو. شكون معايا؟ انا تفاحة. صراحة ما عرفتش كيفاش نشكرك على الموقف اللي درتي معايا البارح. ماشي مشكل، نقدر نعرض عليك اليوم تعشاو بجوج؟ واخا اسيدي، نتلاقاو في العشية. راس التومه، انت خويا وصاحبي وما تنخبي عليك والو. مالك عشيري، شنو طاري؟ وقع ليا واحد ال plan البارح في ال resto فين خدام. عاود ليا كلشي باش نفهم. واخويا الا كانت لاباس عليها وشافت فيك، راه باغاك انت ماشي شنو عندك. داكشي اللي قلت مع راسي، دابا عرضت عليها في العشية نتعشاو، ولكن خاصني الفلوس. انا ندبر عليك عشيري ما تخافش. الو عشيري، واش دبرتي ليا في ديك الامانة؟ يلاه نتلاقاو من بعد الماتش ديال الكوكب. قريب ان شاء الله يتزاد عندنا ولد ولا بنت. انا فرحان بزاف، كنتسنى غير هاد النهار الكبير يوصل. مهم هاني غاد الخدمة حبيبه، دابا نجيب لك معايا شي حاجة. قال لي غادي الخدمة واليوم عيد الشغل. غريبة هاد القضية، ياك ما مخبي عليا شي حاجة؟ شفتك ما خديتي والو. حيت تعشيت في الدار. وعلاش؟ باش تقدري تكوموندي داكشي اللي بغيتي. على هاد الحساب كون مشينا غير لشي مطعم عادي. انا فكرت نجيبك لشي بلاصة تليق بالمستوى ديالك. انا ما كيهمونيش المظاهر، ولكن شكرا حيت درتي هاد المجهود كامل. ايوا ولدي، كيف داز الموعد؟ تفاحة ظريفة بزاف وبنت الناس، حسيت بها بغاتني كيف ما انا، واخا ما عندي والو. انا المهم عندي نشوفك فرحان ولدي. واش هادو باقي ما وصلوا؟ ها هما جايين في الطريق. تعطلوا بزاف. تعطلتي بزاف، فين هما فلوسي؟ مالك زربان، خليني نشوف السلعة بعدا. فلوسك راه موجودين. واخا. ها انت خديتي السلعة، فين هما الفلوس؟ غير كون هاني، ها هما غادي يوصلوك دابا في البيتكوين. تعطلتي بزاف، فين كنتي من الصباح؟ الخدمة كثيرة في الشركة هاد الايام. ولكن ياك اليوم عطله. عندي واحد dossier مهم، داكشي علاش مشيت. عشيري غدا في الصباح غادي نسافر. ويلي، فين غادي؟ بلا ما تعرف حسن. مهم اخويا تهلا في الوالدة ديالك، وتفاحه ما تخلاش عليها، راه قلال بنات الناس بحالها. سيمانه وانا كنصوني لراس توما وما جاوبنيش، خايف غير لا تكون وقعت لي شي حاجة. ما تكونش متشائمه ولدي، ان شاء الله غيكون بخير. خاطري ما مرتاحش. وصلتنا معلومات جديدة في القضية. انا نسيتو غادي يدير عملية اخرى في العطاويه السيمانة الجاية، خاصنا نكونوا واجدين وندرسوا الخطة مزيان. هاد المرة ما كاينش الغط. الجنين كمل النمو ديالو وكيتحرك بشكل طبيعي. نقدروا نديروا ولاده بالجراحه دابا ولا السيمانة الجاية نديروا ولاده طبيعية. نديروا ولاده طبيعية احسن. فريزيتو، شفتك غير كتفكر، ياك ما وقعت شي حاجة؟ عقلي مشطون مع صاحبي، مشى للغربه، خفت غير لا يكون غرق في البحر. ما تقولش هاد الهضرة، غيكون غير طفى لي تليفون. الو دنجال، سمعني مزيان، خاصنا نبدلو موعد العملية حيت مراتي قريبه تولد. تواصل مع دراغانوف، قول لي انا اللي غادي نجيب ليه السلعة غدا، خاصني نلقاها في العطاويه مع الوقت. يلا تواصل معايا دنجال، قال لي انا نسيتو بدل موعد التسليم وغادي يمشي العطاويه بوحدو، ما غاديش نوقفوه في ال barrage حتى يوصل العطاوي ونعتقلوه هو دراغانوف. الو دراغانوف، هاني وصلت العطاويه، فين كاين انت؟ هاني جاي عندك، راه الطريق عامرة بزاف، واحد نص ساعة غادي نوصل. يلا سربي قبل ما يشوفني شي واحد. الو البوليس، بغيت نبلغ بواحد الجريمة. شاف الخطة فشلات. كيفاش؟ دراغانوف هرب من المغرب، بقى لينا دابا غير انا نسيتو. دراغانوف ولد يصير مقطر. نداء الجميع الثلاجات، دراغانوف ما غاديش يجي، كلشي يحضر العين المكان، اعتقلوا انا نسيتو، راه عندنا غير هاد الفرصة باش نشدوه. اي كنحس بالوجع بزاف. الو عتقوني عفاكم. سينيور، سينيور. La ballena serena agua la misma canción. امدرا دكتورة، داز كلشي مزيان؟ بنتكم بخير، لاباس عليها. وال bébé؟ درنا اللي في جهدنا نعتقوه، ولكن حالته كانت صعيبة. البركة في راسكم. فين هو ولدي؟ مالكم ساكتين؟ قولوا شي حاجة. ال bébé مات، الله يصبرك يا بنتي. ما يمكنش. الو، شكون معايا؟ فين عشيري؟ راس التومه خويا باقي عايش الحمد لله. كنت غنموت اخويا كون ما عتقني الخرشوفي. ها هو ندوزو ليك، هضر معاه. Hola amigo. شكرا بزاف على الخرشوفي حيت عتقتي راس التومه. No hay de qué preocuparse, pendejo. ولدي مات وراجلي ما عرفتوش فين غابر. دابا يبان ابنتي، ما عنده فين يمشي. أشهد دقان، الله يجيب السلامة. ياك لاباس؟ معاك البوليس، جينا باش نحجوا على الممتلكات ديالكم. وشنو السبب؟ حيت لقينا راجل كيبيع النعناع والسكر glacé. ما يمكنش يكون هادشي بصح. الخرشوفي، خاصني نمشي عشيري. ¿Por qué؟ حيت الحلم ديالي هو المانيا، غادي نكمل الطريق حتى نوصل ليها. Adiós mi amigo. هاد ال slip ما غسلتيش مزيان، باقي فيها الريح ديال الحزاق. عاود فركو مزيان حتى يولي جديد. واخا الشاف، كون هاني. ندمت على النهار اللي قلت لك تزوجي بهذا، انا نسيته طلع مكور مخور. انا اللي حماره سمعت ليك. انا كنت كنبغي فريزيتو وباقيه كنبغيه وانت وقفتي في طريقي. قل لي امتى غادي نتزوجوا؟ ما كرهتش نتزوجوا من دابا، ولكن المشروع اللي بديت خاصو الفلوس والوقت. ما تهزش الهمه، غنوقف معاك ونعاونك حتى يكبر المشروع ديالك. الطمع عمال يا عينيا، بقيت تابع الفلوس حتى نسيت راسي شكون انا. ما كرهتش نرجع مع فريزيتو حيت عرفت بقيمته. دابا غندر معاه ونطلبو يسامح ليا. الو فريزيتو، انا رمانه. اشنو باقي بغيتي عندي؟ عطيني اتساع، ما بقيتش كنحملك. عافاك، بغيت غير نتلاقاو ونشرح لك كل شيء وغادي تفهمني. بابا هو اللي بزز عليا نتزوج، انا نسيتو، انا مبغيتش، ولكن قال لي غادي نتزوج بيه ولا غادي يجري عليا من الدار. وعلاش ما قلتي لي والو؟ بابا مخلانيش نهضر معاك. وشنو بغيتي ندير لك دابا؟ بغيتك تسامح ليا ونرجعوا مع بعضياتنا كيف كنا قبل، انا قابله عليك. عطيني الوقت نفكر مزيان وغادي نرد عليك. كيف غادي مع الخدمة؟ الحركة عيانه شوية، غادي ناخذ كريدي من البنكه باش نستثمر اكثر. وعلاش انا هنا؟ الا ما وقفتش معاك دابا امتى غادي نوقف معاك؟ كنت كنبغي رمانه ومستعد ندير كلشي على قبلها، ولكن تخلات عليا وتفاحه وقفات معايا وتاقت فيا حتى وصلت لهاد الشيء اللي انا فيه. ما عرفتش شنو ندير مع رمانه. اش كاينه عشيري؟ بغيت نعاود لك شي حاجة وقول لي شنو ندير. سمعني مزيان افريزيتو، تفاحة بنت الاصل و100% bio، اما رمانه صدقات كابرا غير بالاسمده الكيماوية. ما تنساش شكون وقف معاك وشكون خلاك فوق الشدة. كنت محتاج نسمع هاد الهضرة. لقيتها، عرفت شنو غندير. رمانه، انا موافق نتزوج بيك، ولكن بشرط نديروا العرس في اقرب وقت ممكن. انا قابله من دابا، سير كيف ما سترتيني الله يسترك. عندي لكم خبر غادي يفرحكم، فريزيتو غادي يتزوج بيا. كنت حاس بها، الحمد لله. فريزيتو طلع راجل وغادي يسترك، الله يكمل عليكم بالخير يا بنتي. اما دراكي غادي الامور في الشركة؟ الحمد لله، بعنا stock كبير ديال الكامون وسكينجبير. هي قريب غادي نتزوجوا. فريزيتو، علاش بقيتي ساكت؟ سمحي لي بزاف اتفاحه، خبيت عليك شحال من حاجة، جا الوقت باش تعرفي في كل شيء. واش متاكد من هادشي اللي كدير؟ ما تخافيش اماما، غير ثقي فيا. جيت طالب راغب في يد بنتكم رمانه. حنا قابلين عليك اولدي، واخا تسكنها معاك غير في مقراج. خاصنا نديروا العرس السيمانة الجاية. سمحي لي يا اختي، راه طيحتي شي حاجة. شنو طيحت؟ طيحتيني في الحب ديالك. شنو سميتك بعدا؟ انا راس توما، وانتي؟ سميتي ميلفايا. راه عندي غير هاد الفرصة. ولكن الا ما نجحتش الخطة؟ غير ثقي فيا، ان شاء الله غادي يدوز كلشي مزيان. غدا العرس ديالنا، غادي نطير بالفرحه حيت غادي نتزوجوا. حتى انا كنت كنتسنى غير هاد النهار الكبير. الو فريزيتو، فين وصلتي؟ هاني جاي في الطريق، قريب نوصل. صافي هاني كنتسناك. الو تفاحة، راه كلشي غادي كيف بغيت. هذاك الراجل اللي تافقنا معاه غير خودي لي inDrive باش يوصل للعرس دغيا، ما بقى ليا والو نوصل. يلا وجدي راسك، راه العريس وصل. واخا انا جاية دابا. كلشي هو هداك. الخرا يوصل قبل الوقت لقات العرس. رمانه غادي يخرج ليها العقل ملي غادي تعرف بلي انتقمت منها. تستاهل، هذاك هو سرها. حشوم عليك هادشي اللي درتي ليا، خليتيني حتى وجدت العرس وصيفطتي ليا راجل شرف ما كنعرفوش، الله ياخذ فيك الحق. الطمع ديالك اللي وصل لك لهاد الحالة. انتي كنتي رمانه مغمضه، ولكن دابا تفرشختي، وانا ماشي حميده الفواكه باش نسترك. الحاج الخراي فيه جميع المواصفات اللي بغيتي، راه خانز، خاصو غير الفلوس. من نهار عرفتك وحياتي كتزيان، نتي هي القمر اللي مضوي ليلي. كنبغيك تفاحة وما غتفرقنا غير نموت. حتى انا كنبغيك افريزيتو، غنبقى بجنبك في المرة والحلوه. مبروك عليكم اخويا فريزيتو، الله يرزقكم شي salade fruits. الله يبارك فيك اخويا، العقوبة ليك تا انت. انا غادي نتزوج بالشبشوبه ديالي غدا، الله يكمل عليكم بالخير.